السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحبتي الأعزاء، مشاهدينا الكرام، اليوم جبت لكم واحد الوصفة اللي سحرية وخطيرة وقنبلة قنبلة قنبلة. وصفة اللي تستغنوا عن جميع السيروات وأطفالنا كي يتغير الجو، البرد، الصيف، الحمان، سبحان الله. الدراري كي يلبسوا كيعرقوا كيضربوا البرد مرة كل مرة. واش تغيير الجو بالنسبة لي أنا كان ولدي، كنت عانيت مع ولدي لدرجة انه كان كيتخنق واحد شوية، وخرج ليه الطبيب، خرج ليه الروابز، والحمد لله مع الروابز ومع هاد الدواء اللي درته انا بيدي بغيت نشاركه مع المشاهدين الكرام والاعزاء، ونشاهد معهم هاد الوصفة يستعملوها للكبار وللصغار. المهم انا جبت حبات من الشريحه، نديروا القدر اللي بغيتو من الشريحه، اللي تقبضوا علبه ديال الدجاج، درت فيها قدر من الزيت، درت فيها حبات من الشريحه، ودرت حبات من الثوم، يعني القدر اللي بغيتو. انا ما كنحسب، انا غير كندير عيني ميزاني. درتهم صاينين كيف تشوفوا بقشورهم بكل شيء ليهم، وغادي نخليهم مدة سيمانة على الأقل سيمانة. أنا عندي تقريبا راه عامين عندي واجد، غير أنا بغيت نشارك معاكم. تولي حسيت بالدري يالله كيبدا يكحب، كنعطيه واحد المعلقة ديال الزيت صغيرة، كنعطيها ليه يشربها، وندهن ليه فازلين ولا ندهن ليه باي زيت، وكنخليه يرقد ما يشرب عليه حتى شي حاجه. راه رائعه رائعه الطفيله، باني راه كندهن ليه غير رقبته فازلين ولا زيت المائده. وما تنساونيش باللايكات، جربوها، وبغيت نشوف تعاليقكم اللي اكيد تفرحني، وديروا ابوني وتفعيل الجرس. الى فيديو اخر ان شاء الله، دمتم في رعاية الله.